يلا حيدر، حيدر حبيبي، حيدر. يلا حيدر. راسك. السلام عليكم جمهورنا العزيز، احباء المشاهدين، نمسي عليكم بالخير. وحيدر دعدوع اليوم وياكم بطله جديدة. يلا حيدر، شو تقول لجمهورك اليوم؟ سلم عليهم، مسي عليهم بالخير. يلا حبيبي، احكوا وياهم. يلا قول لهم شلونكم، شلون صحتكم؟ اليوم اللحية راح ازينها. اليوم راح نخفف لحيته طبعا، طلعت السبعة مال ابن عمه محمود رحمه الله عليه. واليوم حيدر ان شاء الله راح يزين، لان شي مرة ما زينا. سلم عليهم، قول لهم شلونكم، شلون صحتكم؟ شلون صحتك، عافيتك، امورك؟ شلونكم زينين؟ شلون صار زينين؟ طلع لهم شعر شماي. شماي. شماي انا وياك رتني. الله الله. لك قلب التعالي شو الذاهل الشيه. لو نوح لو ونه. الله الله. يا شماي حكنا الك ونه. زين، ارجع. نرحب بكم جمهورنا الكريم من جميع انحاء العالم، من امريكا، من استراليا، من بلجيكا، من نيوزيلندا، من جميع الدول، من السويد، من المانيا، من اليونان. البارحة ولد دز رسالة من اليونان يقول ما تذكرنا، احنا بخدمتكم ان شاء الله. من العراق، من جميع المحافظات، من بغداد. واخص بالذكر اليوم الاخ اسيل العبودي، الله يحفظه ويستره ان شاء الله، اللي اثلج قلوبنا وفرح حيدر دعدوعه وجاب له ملابس. الاخ اسيل من اهالي حيور، منطقة ال600، قرب مطعم الفلسطيني، الله يحفظه ويكثر من امثاله. واتمنى ان شاء الله كل الشباب تحذو حذو هذا الشاب الطيب الخلوق ان شاء الله، واحنا بخدمتكم وبخدمه الجمهور ان شاء الله. يلا حيدوري، شو تقول للولد اللي قاعد يعلقون؟ مسي عليهم بالخير حبيبي. يلا قل لهم شلونكم، شلون صحتكم حيدر؟ شلون صحتك، عافيتك، امورك؟ شلونكم؟ شلونكم زينين؟ اذا انتم زينين انا هم زين. انا ان شاء الله انا زين. يمه يمه حب يمه. لك قلبك مثلا يا وياك رتني. الله الله. لو نوح لو ونه. لا ما يحكي عنه الك ونه. ماصخ كنت وبجف ملحتك. تلح ما تلح ما تهمني. ملحتك يا عنقود العنب لظن. قبل لا اجيك طحت بين ايدي. الك ونه، الك حيدر. يلا حبيبي. الك ونه. انا قوم الثالث سعيد النيت وياك. انا بدل ناني ولا صاحبك يا دعدوع. لك ونه. طبعا احنا اليوم عندنا خطار عزيز علينا، حمودي زعيبل ابن المدينة. تعال حمودي شوية هنا، احكي ويا الجمهور. تحياتي لكم ونمسي عليكم ان شاء الله بالخير والفرح ان شاء الله، وازدهار بلدنا، بلد المقدسات، البلد الجريح ان شاء الله. الله يبارك فيكم ويحفظكم، واشكركم على تواجدكم. دعوه، واشكر حبيبي حيدر دعدوعه وطالب وعلاوه على هاي الدعوة دزوني اياها، وانا اتشرف بها، وهذا وسام يعني اتشرف به وفخر الي، لان متواصل وياكم ومتواجد وياكم، والله يبارك فيكم ان شاء الله وجودكم ان شاء الله. مس علينا ان شاء الله ومنور علينا يا حبايب قلبي، وتحياتي لكم فديتكم. مشكور حمود، رحم الله والديك، الله يحفظك. شو تحب تسمع حمود الشعر؟ حمود زعيبل ابن المدينة. المدينة؟ شو تقول له؟ يا حمودي مدينة. خطار علينا اليوم جاي هو ضيف. خطار ولد. شو تقول لهم؟ مدينة حمودي مدينة. الله قلبك ونعيته مدينة وصلوا وياك الرسمي. الله الله. الله قلب من نهتك علاوي وطالي وحيدر دعدوعه ناشئ بالفيت. عافية. للقلب من نهتك الصاحل لقلبك. الله الله. والقلب اسيل العبودي لا تنسى، اقرا له شعر اسيل. يا عبودي وثيتك احبه. جاب لك ملابس وفرحك. شو تقول له؟ شو تقول له؟ قل له مشكور اسيل حبيب قلبي. ابو سيد الله يوديك. الله يسلمك ويسلمك واخوك وحضرتك على راسي الك ونه. الك ونه اسيل. اقطع. يلا ارجع. اقطع. يا حمود اذا عندك شيء ويا حيدر لا تنسى. والله سلام خاص يعني من اعماق قلبي الاسيل الذهب، واشكر جميع اي واحد يساعد حيدر ويدعم حيدر بالدعم المادي والدعم المعنوي. الله يبارك فيكم. وان شاء الله يعني ايش ما نقدم لكم احنا قليل بحقكم. وحيدر يعني مثل ما جاي يمتعكم ويوصل لكم فكرة ويونسكم، اريدكم هم تدعمونه يعني. الله يبارك فيكم ان شاء الله ويحفظكم. وانا ارجع واقول اشكر حبيبي الغالي طالب الحلاق، يعني حلاق غني عن التعريف، وعلاوي يعني شقيق طالب، مثل ما تقولون يعني معروف يعني في كل محافظاتنا، وبالاخص بغداد الحبيبة ومدينة الصدر المدينة المقدسة. وهذا تواصلكم ان شاء الله. وراح اقول للحيدر والكم الحبايب قلبي الشعر مخصوص من عندي للخوه. احسنت. حيدر يقول له خوان الله. عمت عين الوقت وياي خوان، وهدوا علي ما عندي الله. خوان، وقمت اشقب بدي شلون ما كان. الله. غمة الوحيد وغمة امه، غايب اسمح له الثلاثة من يهدون. الله الله. دعدوعة واحد ورا الاخر من يطيحون. الله. واخوي النوب كملهم علي. إلك. اتونى الك حيدر. شوي. الك شوي سريع. القبك والسمعيت الصاح. فوزات فوزات، قوم قوم وقف هنا قوم. وعليتك السنة ايدك ما علوا الظلم واخواتك. الله. خواتك علاوي المدلع ولد، ومثنعاتك شلونك لا حدا اذنها وما نزلت علي الك ونه. صح لسانك، صح لسانك، صح لسانك حيدر. مشكورة جهودك الجبارة. خلنا نعطيك مية تشرب. هاك حيدوري. طبعا احنا نشكر كل الاخوة اللي جاي يعلقون، ما نقدر نذكر اساميهم لان القائمة طويلة وكبيره فما نقدر نجيب حيدر يجيب ان شاء الله. ومشكورين وجزاكم الله الف خير الجزاء، حياكم الله وبياكم. يلا حيدر كمل كمل. حيدر دعدوع عم نتواصل وياكم وبخدمتكم. شلون احنا ان شاء الله عندنا فيديوهات وايد جينا ننزلها بس ما نلحق يعني. تحياتنا لعلي نجم. علي نجم الاخ الشاعر ان شاء الله عندنا مقطع وياه جينا ننزله اليوم بس ما لحقنا، هو والسيد السيد شريف الله يحفظه ما لحقنا. ان شاء الله فد يومين ثلاثة ننزله لان كثرة الطلبات على البث المباشر والعالم في البث مباشر من حيدر فما لحقنا. ان شاء الله فد يومين ثلاثة ننزله. واليوم احنا عندنا خطاب حمود الاخ زعيب من المدينة الله يحفظه. شرف النعم. يا حيدر شو تقول للحبايب قلبك اليوم انا متواصلين وياك؟ دلة حميد دلة. ايه شماي نريد من يمك شماي. اي يلا شماي. هذا يلا شماي. الله الله. لا قلت على قلبك شماي، على قلبك هو وياك ررتني. الله الله. هاي على قلبك لو نوح لو ونه. هاي لا شماي حكنا الك ونه. يا باكو فد شغله اريد احب انوه عليها ارجع حيدر. خاف اكو البعض من الالف طبعا يطلع واحد يقول انتم مسوي لكم لمه وتضحكون على حيدر وكذا. احنا ما نضحك على حيدر، احنا وصلنا لحيدر مرحلة يمكن اذا الناس اذا ما تشوفه هنا بالفيس ما حد يقدر يساعده، ما حد يقدر يجيب له. هسه البارحة جابوا له ملابس، شلون عرفوا حيدر؟ شلون شافوه؟ من خلالنا احنا، من خلال ذول الناس الطيبين اللي قاعد يشوفون حيدر وصلوا لمرحلة يعني يجيبون له ملابس، يعطونه مصرف بالشارع، حتى بالخارج يتمنون يواصلون حيدر ويدزون له فلوس وملابس. يعني لو ما احنا ما حيدر ما يوصل لهاي المرحلة، فاحنا ما نسخر منه، احنا جاي نسوي له حاله انسانيه ونوصل لهاي المرحلة ونزينه ونعطيه مصرف وكذا، وحتى هسه عارفين زبائننا وشغلنا في سبيل حيدر الحالة الانسانية، واحنا بخدمته وبخدمتكم. يلا حيدر سولف. يلا حيدوري. يلا حيدر حتى نمس عليهم بالخير ونودعهم. يلا بس نودعهم بهوسه. ايه نودعهم بهوسه حيدر هوسات. هلا عمامك، هلا عمامك اليوم. يلا هلا عمامك. الاسيل العبود الله يحفظه. هلا عمامك. امامك بصاه والحين على امامك. هل عمامك وين الخوان؟ الله. هل عمامك وين حدا عينها؟ ها خودها. لك لك انا لي الهوسه. العبود تاج على الراس. العبود العبود تاج على الراس. العبود العبود تاج على الراس. العبود. طبعا. طبعا هاي الاسيل العبود الله يحفظه. يلا. جاب الحيدر ملابس ما يقارب ال 200 او 300 دولار، الله يحفظه. العبود تاج على الراس، العبود هي هي، العبود تاج على الراس، العبود هي هي، العبود تاج على الراس. اسمع اسمع. هاي هوسه للعبود لين ارجع واقول لكم فكرة. اسمع اسمع. لا. لا عفوا. إيه، يلا يلا. إيه، يلا حيدر. ارجع واقول لكم فكرة واوصلكم الفكرة مثل ما تفضل اخوي وحبيبي، مثل ما تفضل اخوي وحبيبي طالب، مثل ما وصل لكم الفكرة بان هواي عالم اكو، مثل ما تقول، تقول بان طالب مستفاد من حيدر او يضحكون على حيدر او يتواصلون ويا حيدر على مود شني، يمتعون ارواحتهم. ومثل ما تخصص اخوي علاوي بحلقة عسل، ولو قاطعته، هواي عالم تقول قسما بذات الله، قسما بذات الله بين طالب شخصية غنية عن التعريف، هو وشقيقه علاوي شخصية غنية عن التعريف. وقسما بذات الله، قسما بذات الله، انا واحد من العالم عفت عملي وعفت دوامي وتوجهت لهذا المكان لان شني داعم الحيدر وداعم الطالب والعلاوي، والله العظيم. مشكور. وانا بخدمتكم. الله يحفظك. وشي قليل حمود، رحمة الله حيدر عليك. ايش ما يقدموا لك هاي العالم انت قدم له، واشكركم انا خادمكم الصغير. هاي للعبودي. حيدر يقول عم العبودي خوز زلمة ونقعد بداره. الله. الله. العبودي خوز زلمة ونقعد بداره. حيدر يقول لو صارت عندك طلاب اسحب الغداره. الله الله. عبود تاج على الراس، عبود هب هب، العبود تاج على الراس، العبود هب هب، العبود. يلا حيدر يلا هسه خلينا نودعهم بعد. حيدر يلا نختم لهم بمن؟ دعدوعه شكلام شنو حجر؟ اليمه يمه. يمه الحب يمه. يمه الحب الحسين ما شفتك. الله محمد علي. يلا، مشكورين رحم الله والديكم، وقول لهم حيدر يوم في مال الله احنا رايحين ان شاء الله. ان شاء الله. واعذرونا من التقصير واحنا بخدمتكم، خدمة حيدر. ماما صلاة إيه. سي حد دعدوعه. إيه. اولى مالا سي حد محمد صدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مال الله، في مال الله. في مال الله.